عدم وجود البصيرة يعني سوق الأمة بكاملها، أمة بكاملها تساق، كما سيق شعب الشام إلى قناعة أن علي بن أبي طالب لا يصلي، خليفة رسول الله، زوج البتول، ابن عم الرسول، شعب بكامله، أمة بكاملها، وهي أمة إسلامية. وعندما ضرب في المسجد قالوا عجيب، أو كان علي يصلي. ولذلك إن عدم وجود البصيرة يعني سوق أمة بكاملها إلى معسكر الباطل دون أن تعلم ماذا تفعل، ما تدري ايش تسوي. طبعا بالمناسبة هذا ليس بحثي، ولكن في روايات ظهور الإمام وآخر الزمان أكو روايات يخرج من الدين من كان يقول به. أكو روايات تقول يخرج من الدين وهو لا يعلم أنه قد خرج من الدين. وهكذا أهل الكوفة قتلوا الحسين وهم لم يعتقدوا بأنهم قد خرجوا من الدين، لأنهم يعبدون الله، لأنهم يملؤون المساجد. ونحن كذلك، نحن كذلك. وبكل صراحة نحن يجب أن نراجع تاريخنا المعاصر في العراق وغير العراق. وكان صدام يحكمنا، أين ذهبنا مع صدام؟ ربما بصلاتنا، ربما بزيارتنا للحسين، ربما قدنا أو انقدنا إلى حروب ونحن نلطم الحسين ونقول للحسين يا أبا عبد الله إني سلم لمن سالمكم وحرب لمن حاربكم. الله ما عنده قرايب ولا عنده واسطات، إن أكرمكم عند الله أتقاكم. ولذلك الأمة قد تكون عابدة لله مخلصة لله، قد تكون من أهل الاحتياطات والدقة، قد تكون من أهل الشعائر والمشاعر والعواطف، ولكنها قد تفشل في نصرة حسينها، أو قد تذهب إلى معسكر الباطل وتصفق للباطل وهي تبقى على الاحتياطات والشعائر والمشاعر وتذبح حسين زمانه. وهذا تكرر وتكرر، وسجين بغداد يشهد على ذلك. 7 سنوات الإمام الكاظم بالسجن، أين شيعته؟ أين شيعته؟ كانوا يذهبون مشيا إلى كربلاء وحسينهم الحقيقي في السجن، أليس هذا تاريخنا؟ أين الشيعة؟ فقط حارسين كانوا على السجن، لم يذهب أحد ليخلص الإمام إلا ثلة قليلة. الإمام قال لهم أنتم مغلوب على أمركم اسكتوا. وهارون الرشيد في القصر الجمهوري والشيعة تصفق له، والإمام الكاظم في السجن 7 سنوات، 7 محرمات، 7 أربعينيات، إلى أن قتل الإمام ووضعه هارون الرشيد على الجسر وقال هذا إمام الرافضة. نعم، هنا جاءت الشيعة شنو؟ تشيع، تنصب كادر. هذا تاريخنا. والكربلاء، كربلاء تشهد على ذلك، تشهد على ذلك. إذن لا بد لمن يريد أن يكون مع الحسين في ركبه ومعسكره أن يكون اليوم عاشقا أولا للشهادة، لأن الإمام الحسين ما كان يريد علماء وياه، ولا كان يريد أبطال، ولا كان يريد مثقفين، ولا كان يريد مثلا أغنياء، عشاق شهادة. من كان باذلا فينا مهجته موطنا على لقاء الله نفسه، هذا فقط فليرحل معنا. أن يكون عاشقا للشهادة، مضحيا من أجل الدين، يبحث عن الحق أينما كان. اسمعوها جيدا من مخلص: يبحث عن الحق أينما كان، وينصر الحق أينما كان، ويعادي الباطل أينما كان. أينما كان. وطني غير وطني عند رب العالمين ماكو هذه، لا عشيرة، لا وطن، لا قومية، لا حزب. الحق صعب. أين العشائر في كربلاء؟ هل جاءت عشيرة ونصرت الحسين؟ أبدا، أفراد. إذن علينا اليوم أن نعرف حسينا ونعرف شمر زماننا، مو فقط نعرف الحسين، نعرف شمر زماننا. أما إذا كان ميزاننا وملاكنا ومعيارنا للإنسان الحسين العاشورائي
ألفاظ فقط ومشاعر فقط وشعائر فقط، فبلا شك هكذا أمة قد تزور الحسين في حرمه وضريحه، وقد تمسك بالضريح وتقبل الضريح، ولكنها في نفس الوقت قد تحمل السيف ضد من ينصر الحسين ويرفع راية الحسين.